فاتقوا الله عباد الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أيها المسلمون، إن الله تعالى لما خلق آدم أبا البشر عليه السلام وخلق منه زوجه فطرهما على معرفته سبحانه ربا خالقا وإلها واحدا مستحقا لكمال المحبة والتعظيم مع غاية الذل، غير أنه سبحانه خلقهما وذريتهما مكلفين مبتلين بالأمر والنهي والشر والخير. فسبحان من خلق النفوس فسواها فأودع فيها الحركة والإرادة والنية والهم والحب والبغض والتغير والتأثر. ولقد علم سبحانه وهو الخلاق العليم أن نفوس عباده وإن كانت مفطورة على حب الخير واستحسانه إلا أنها لا تنفك عن إرادة الشر إذا ضلت عن سواء السبيل، وأن لها إقبالا على الطاعة وإدبارا إلى المعصية ورغبة في الحسنة وقصدا إلى السيئة. ولما كان الله رحمانا رحيما عفوا غفورا توابا حليما كتب كتابا لما خلق الخلق فهو عنده فوق العرش: إن رحمتي تغلب غضبي، كما أخبرنا بذلك الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم. ألا وإن لرحمته الغالبة الواسعة سبحانه آثارا عظيمة على جميع خلقه في العالم السفلي والعلوي وفي الدنيا والآخرة. منها غفرانه تعالى ذنوب من شاء من عباده الموحدين المسلمين، فإنه جل وعلا واسع المغفرة، من أجل ذلك سمى نفسه الغفور والغفار والغافر. وغفرانه جل جلاله الذنوب يكون بسترها عن أن يفضح بها أهلها في الدنيا والآخرة، مع محوها والتجاوز عنها وعفوه عن العقوبة عليها ما لم تبلغ مبلغ الكفر أو الشرك الأكبر، فإنه الذنب الذي لا يغفر كما قال سبحانه: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وكما قال عز سلطانه: إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا. ومما يدخل في تلك المشيئة مغفرته جل ثناؤه ذنوب المستغفرين. ذلكم أن الاستغفار يا عباد الله هو أصل أسباب المغفرة وأساسها وأعظم موجباتها. من أجل ذلك أمر الله به خير خلقه لتأتمر به أمته، وجعله تاليا لأمره بالعلم بتوحيده، كما قال جل جلاله: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. ولقد امتثل سيد السابقين إلى مغفرة الله وأتقى العباد لمولاه هذا الأمر، فكان عليه الصلاة والسلام كثير الاستغفار جدا، وكان يعد له في المجلس الواحد 100 مرة قبل أن يقوم قوله: رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. وأخبر صلى الله عليه وسلم عن نفسه أنه يستغفر الله ويتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة.